Bonjour les élèves des troisième année collège international. اليوم نديرو un nouveau exercice في le cours ديال les atomes et les ions. Déjà درنا deux exercices قبل يمكن je pense. نبداو في هاد l'exercice عندنا un tableau qu'il faut le compléter. عندنا لو طابلو فيه عندنا les atomes وعندنا فيه les ions. عندنا quelques éléments هنا عندنا لو سوفر عندنا لو كويفر عندنا لامونيوم عندنا لوكسيجين. عندنا هنايا بحال نبداو في الاول هنا لو سوفر عطينا هنايا لو سيمبول د لاتوم اس وعطينا لا شارج دي زيليكترون ديال هاد لاتوم وإلا رديتو البال عطينا حتى لا شارج دي زيليكترون ديال الايون. نبداو في الاول عندنا نشوفو لو نيميرو اتوميك كيفاش غادي نعرفو لو نيميرو اتوميك من هاد لي دو زانفو اللي عندنا هنايا. ساهله غادي نمشيو نشوفو مثلا حنا عارفين بان لا شارج دي زيليكترون اللي هي موان زد فوا او سي لا شارج الكتريك اليمونتير. عندي يعني صافو دير هادشي يعني ان زد هاد سيز لي لاصقه هنايا في او سي زد سي لو نيميرو اتوميك. عندنا نيميرو اتوميك كتبو هنايا 16. نمشيو لا شارج دي نوايو. لا شارج دي نوايو حنا عارفين بان تو سامبلومون كنمشيو كنديرو زد في او يعني غادي نكتبو زد فوا او نكتبو حدا او. نمشيو لا شارج د لاتوم. لا شارج د لاتوم حنا عارفين بان لا شارج د لاتوم سي هي لا سوم ديال لا شارج دي نوايو بليس لا شارج ديال لي زيليكترون. يعني عندنا هادي بليس هادي بويسكو هادي عندنا هادي هي لانفيرس ديال يعني عندنا زيرو هنايا. نمشيو ندوزو دابا الايون ديالنا غادي نشوفو عندنا عطينا هنا لا شارج دي زيليكترون ديال الايون يعني موان 18 او. شنو يعني صافو دير هو هادشي ان هنا عندنا لا شارج ديال لي زيليكترون ديال الاتوم كانت موان 16 وهنايا ولات موان 18 يعني صافو دير هاد الايون يعني اشنو واش فقد دي زيليكترون ولا الغان دي زيليكترون. عندنا هنايا باينه بانه الغان دي زيليكترون الغان دو زيليكترون يعني لو نيميرو d'électrons هنايا شحال سي 18 الكترون. لا شارج ديال النوايو كتبقى هي لا شارج نوايو ما كتبدلش هي لا شارج نوايو ديال لاطوم يعني اللي هي 16 فوا هنايا راه باردون هنايا راه 16 فوا اللي هي 16 فوا هنا عندنا لو نيميرو اتوميك سي هو سي 18. le numéro des électrons pardon c'est 18. هنا la charge des noyaux راه سي 16 او. هنا charge des électrons c'est moins 18 او. la charge ديال les ions راه هي la somme ديال هاد لي دو termes هنايا ça veut dire غتبقى لينا هي moins 2 او. هي la charge ديال الايون هي هادي بليس هادي تبقى لنا هنا moins 2 او. La formule هنا pour la formule ديال الايون il suffit اننا نكتبو فوق لو سيمبول ديال لاتوم نكتبو لو سيمبول ديال لاتوم هي الاولى ماجيسكيل. il suffit اننا نكتبو en haut à droite un nombre دي سين. هاد لو سين كيكون بوزيتيف ولا نيجاتيف ça dépend واش هاد ليون واش هاد l'atome il perd ولا il gagne un ou plusieurs électrons puisque هنا عندنا il gagne 2 électrons يعني غادي نكتبو 2 moins نكتبو 2 moins غادي نكتبو 2 moins غادي نكتبو هنايا الفوق نطلعو الفوق هنايا نديرو لها بحال هكا صافي اس 2 موان. صافي غنمشيو هنايا لو تيب ديال هاد الايون. لو تيب ديالو راه بويسك هاد الايون عندنا
il gagne deux électrons, ça veut dire c'est un anion. Anion. نمشيو هنا واش اسكو cet ion il est mono ou polyatomique. هنا عندنا فيه عندنا ان élément واحد اللي فيه سي اس لو سوفر، يعني سي ان مونو. ندوزو دابا ليليمون الثاني اللي هو لو كويفر. لو كويفر عندنا عطينا لو نيمو اتوميك ديالو 29، يعني غادي نمشيو عندنا لو سامبول ديال هاد لاطوم سي يو كويفر. نمشيو لا شارج ديال النوايو. شارج ديال النوايو سي سامبل، هي عندنا هنايا لتحت هنايا كاتبهم. الشارج ديال النوايو هي زد فوا او، غادي نكتبو زاد شحال عندنا هي 29، يعني 29 او. صافي الشارج ديال لي زيليكترون سي موان 29 فوا او. الشارج ديال لاطوم سي زيرو، سي لا سوم ديال لاشارج ديال النوايو بليس لاشارج ديال لي زيليكترون. عندنا لو نومبر دي زيليكترون ديال الايون هي عطاونا ان 27. حنا كان عندنا في لاطوم 29 ولات 27، يعني ان هاد لاطوم عندنا il perd deux électrons. يعني إن فوا نشوفو il perd deux électrons غنمشيو مثلا نمشيو أول حاجة هنا الشارج دي زيليكترون. شنو نديرو موان 27 او. عندنا لا شارج ديال النوايو كتبقى هي نكتبو هنايا 28. عندنا لا شارج ديال الإيون هي تبقى عندنا هي عندنا 29 موان 27 او. 29 او موان 27 او، يعني تبقى هنايا 2 او. نمشيو لا فورميل ديال الايون. قلنا اننا كنكتبو فوق لو سامبول غنكتبو سي اي بعدا سي اي، كنكتبو فوق منو لو سين، لو نومبر ديال لي سين. هنا عندنا بويسكو il perd، يعني غنكتبو il perd deux électrons نكتبو دو بليس دو. هاكا نكتبو دو بليس. غادي نمشيو هنايا لو تيب ديال الايون، هذا العكس، هذا il perd يعني كاتيون. نكتبو هنايا كاتيون. هنا il est aussi un monoatomique، يعني مونو. نمشيو لليليمون الرابع عندنا لامونيوم. لامونيوم هو عطينا هنايا لا فورميل ديال الايون وعطينا النومبر دي زيليكترون. نمشيو هنايا غادي نمشيو نشوفو ان من هاد لا فورميل لقينا كاينه فوق منو هاد بليس، كاينه واحد بليس فوق، يعني شنو كتعني انه فقد الكترون. هنايا عندنا النومبر الكترون 10، يعني شحال كانت عنده؟ كانت عنده 11، حيت ملي كانت عنده هنا 11 رجعو 10، هي هاديك هاد الإيون هذا تحول لإيون وفقد ان الكترون. غادي نرجعو دابا نمشيو عندنا 11. هنا لو سامبول غادي نكتبو هو ان اش كات، حدا واحد الكات صغير هنايا. صافي نمشيو للشارج ديال النوايو اللي هي 11 او. لا شارج ديال لي زيليكترون هو 11 او. عندنا هنايا سي زيرو لا شارج ديال لاطوم، سي لاصون ديال هاد لي دو. نمشيو هنا عندنا 10، عندنا النوايو كتبقى هي يعني 11 او. لا شارج ديال لي زيليكترون سي موان 10 او. لا شارج ديال الايون سي او، غتبقى عندنا سي او. هنايا التيب ديال لي زيون راه عندنا كاتيون تاني كاتيون. علاش؟ حيتاش قلنا هذا ان كاتيون
علاش؟ حيت ان كاتيون est un atome ou groupe d'atomes qui a perdu un ou plusieurs électrons. وهذا عندنا هاد l'amonium il perdait un électron. نمشيو هنا عندنا واش اسكو ان mono او polyatomique. عندنا il est un polyatomique. ندوزو ليليمون الاخر. هنايا عندنا سي l'oxygène. l'oxygène عندنا هنايا l'oxygène سي عطينا هنايا لا شارج ديال زيليكترون عطينا لا شارج ديال لي زيون. من هاد لا شارج ديال لي زيليكترون نجبدو لو نيميرو اتوميك سي 8. لو نيميرو اتوميك سي 8. لو سيمبول سي سامبل. لو سيمبول ديال l'oxygène سي او. عندنا لا شارج ديال لو نوايو هنايا سي 8 8. عندنا هنايا ندوزو لا شارج ديال لاطوم سي 0. نمشيو هنا دابا لليون ديال لاطوم ديال l'oxygène. نمشيو دابا لا دوزيام بارتي ديال لو طابلو. عندنا هنايا لي زيون. عندنا الليون ديال عطينا هنا لا شارج ديال لي زيون. شنو كيعني هادشي؟ كيعني بان هاد الليون هذا بان هاد لاطوم il gagne 2 électrons. يعني لو نومبر ديليكترون هنايا شحال يولي كان عندنا 8 ديال لي زيليكترون يوليو 10. مشينا لا شارج ديال النوايو كتبقى هي يعني 8. نمشيو لا شارج ديال لي زيليكترون شحال 10 هي زد اللي هو عندنا 10 فوا و لا صون ديال هاد لا سي مو هنايا صون هاد مو. عندنا هنايا لا صون ديال هاد لي دو تيرم ولا يعطينا هنا موان 2 الكترون اللي هي لا شارج ديال هاد ليون من بعد ما ديال لاطوم من بعد ما ربحاش 2 الكترون. ندوزو لا فورميل ديال الايون. غادي نكتبو لو سامبول ديال لاطوم وغادي نزيدو الفوق واحد النومبر ديال لو سين عندنا هنايا بويسكو عند لاطوم عندنا il gagne 2 électrons يعني نكتبو 2 موان. نمشيو لو تيب ديال الايون سي بيسكو هاد لاطوم هادي il gagne 2 électrons يعني ان انيون. ندوزو هنايا واش هاد الليون الي مونو اتوميك او بولي اتوميك. سي كلير كو الي مونو اتوميك. بهذا نكون وصلنا للفان ديال لا فيديو. هنايا كيلكو ديفينيسيون. ان كاتيون سي كو ان كاتيون سي كو ان انيون. هنايا سي ان ايون مونو اتوميك يعني ايون بولي اتوميك. هنايا لي غولاسيون ديال لا شارج ديال النوايو. وهنايا لا شارج ديال لي زيليكترون. الفرق بيناتهم هاد الموان هنايا. الو وصلنا لافان ديال لا فيديو. نتمنى انكم تكونوا استفدتوا شويه. بون كوراج اي على بروشين فيديو.